تبارك الله ديال السلعة خدنا اليوم الخوت واحد 18، وباقا شي حاجة اخرى لداخل الخوت. تبارك الله غلا مليحة. الحبوب راه يكون شي واحد ولا لا trace الخوت، ماشي. تبارك الله كاين لا défaut والو خو خالد غرام لا. خدينا عدد دراجات راه سلعتو مليحة الخوت. فيها 18 حوالي الخوت، وبقى شي سليعه داخل بحال 10 هي 28. واللي بغى الخوت يتواصل معنا، النمرة ديال التليفون هي 06 94 84 20 56. قايدك ديك الموس تو عمك. هذاك راه تبارك الله خروج بدري السوق. شحال الثمن عمي هنا؟ زوينة مزرده الخوت هذه تبارك الله. الثمن عمي شحال الثمن؟ 73 تبارك الله. معطيه 73 ياك؟ 73 معطيه 73 تبارك الله. كانت زينة تبارك الله مليح. دوز اتجاه اخر حنا الله يدير. شحال صاحبي شحال المرة؟ الثمن عمي شحال؟ عندنا شحال بيع عمل الخوت. ندوز اتجاه اخر يكونوا تقريبا 80 76. هادو تباعوا ياك العمي؟ شحال الثمن ديالهم؟ 76 76 تبارك الله. مليح الله يبارك. الله يسهل عليك اخويا كنتي سير تبارك الله. دوز اتجاه اخر هنا تبارك الله. حتى ديما نصوروا هذاك تبارك الله. شحال الثمن خويا؟ 69 لا مطيع. البيع شحال قلتي اليوم؟ 70 تبارك الله. السلعة مزرده تبارك الله ديال تيادلا. كده المعلم لاباس عليك هاني. الثمن ديال البيع ديالها شحال الاخر ديال؟ 70 هي البيع. 70 هي البيع. 69 معطيه. شحال الثمن صاحبي؟ شحال تباعوا؟ والله ما عرفت شحال تباعوا. عرفت 76 ولا 76. هادو هذا ما عرفتش. شحال تباعوا؟ 72 72 باش تبيعوا السلعة تبارك الله. الله يصلح لك الله يجيب التيسير. هادو كيما ليتهم شحال؟ 74 74 تبارك الله. الله يحفظك تبارك يا سي احمد برافو، عطية عندك شي صرف. 74 اخويا. دوز اتجاه اخر الله يدير الخير. 5 دراهم ديال المرأة. انا هو جوج هذا، انا هو جوج 100. عطية 25 درهم. اعطيها فرنك هذا. الله يستعين ويوفقك الراجل هذا والله يجيب التيسير الجميع. تبارك الله هاد السلعة خديتها كساب ياك اخويا؟ كساب انت تبارك الله. شحال شريتي هنا اخويا المشرى اليوم؟ المشرى اليوم شحال خديتي؟ 72 جملة تبارك الله. هذوك تا هما معاك 30 مليون ياك؟ تا هما معاك 72 اخويا باش جملة باش طاحت عليه تبارك الله. زوينة مولده تبارك الله. ها كاين السلعة ديال دحو هذه تقريبا. هذا حو سلعته مليح هذا حو تبارك الله. الله يسهل عليكم اخويا الله يجيب لكم التيسير تبارك الله. شحال ديما؟ 19 تبارك الله. الله يبارك. السلعة زوينة اخويا دوز اتجاه اخر. سير تبارك الله خوتي. هذه السلعة الثانية اللي خدينا الله يدير الخير الله يسهل على الجميع. هذه المشتري خير خوت مخلط الحاجة والمشتري. كاينه 76 كاينه 70 كاينه 72 الخوت. اللي بغاها مرة مرحبا خفيف الرزينه. لا ما ينقص لوحة مع خوتي لوحة مع خوتي. هذا ياسين خويا تبارك الله. ديال السلعة خدنا اليوم الخوت واحد 18، وباقا شي حاجة اخرى لداخل الخوت تبارك الله. غلا مليحة. الحبوب راه يكون شي واحد ولا لا trace الخوت ماشي تبارك الله. كاين لا défaut والو خو خالد غرام لا. خدينا عدد دراجات راه سلعتو مليحة الخوت. فيها 18 حوالي الخوت، وبقى شي سليعه داخل بحال 10 هي 28. واللي بغى الخوت يتواصل معنا، النمرة ديال التليفون هي 06 94 84 20 56. قايدك ديك الموس تو عمك. هذاك راه رقيق. سير سير. بارك الله خوتي، هذه السلعة الثانية اللي خدينا، الله يدير بخير، الله يسهل على الجميع. هذه المشتري خير خوت مخلط، الحاجة والمشتري كاينه 76، كاينه 70، كاينه 72. الخوت اللي بغاها مرة مرحبا، خفيف الرزينه. نعم ينقص لحوم اخوتي، لحوم اخوتي. هذا ياسين خويا، تبارك الله خوت، كما قلت هادو معنا خدينا التسليعه اليوم 30 راس الخوت، خدينا 30 خروف. اللي بغى الخوت راه يتواصل معنا. واسي بشعيب والحاج دريس راه يسلم عليك. سلم عليه الخير. شكون اللي يحسن، الحاج دريس ولا وكل شيء بحال بحال. ولا زروال؟ وكل شيء بحال بحال. انت مجيد هو صاحبك، صافي انا عطيني الحاج دريس الزروال وعبد الرزاق، انت الله يربحك في مجيد. كل شيء بحال بحال. مجيد ولا صاحبك صافي. كل شيء بحال بحال. والله انا قلنا شوية عنيبات ناكلهم مو واش عيبه، شوية العنب شوية العنب. تبارك الله، الله يسهل على الجميع. تبارك الله غلم قرن توبنا ديال الخوت، اللي بغاها يتواصل معنا. وتحياتي لجميع المتتبعين داخل وخارج ارض الوطن، الله يدير الخير والله يسهل على الجميع. تبارك الله عليكم الخوت، دعاوا معنا التيسير والله يسهل عليكم الخوت.